كيف. بصح الMCO عندهم الامكانيات ليهم، l'entente كيف كيف. انا نعطي لك l'exemple، نعطيك l'exemple، معليش مهدي انا نختلفوا. يقول لك بلي entraîner ساعة انا نختلفوا الاختلاف رحمه. ساعة ونص. تفضل. شكون اللي قال لك بلي entraîner ساعة ونص؟ انا بمعلوماتي اللاعب الجزائري في البطولة المحلية الحجم السائل تاع التدريب تاعو ناقص مقارنة باللاعب الافريقي. القاولي تحدث عليه محمد. انا كنت ن entraîner مع مواسى قريب 3 سوايع في ستاد، قريب 3 سوايع، نبداو على 9، des fois نكملوا على 1. كمال موسى؟ اه. حالة شادة والشاد لا يقاس عليها قسم. ماشي غير هو، لا لا، اسمح لي كمال، انا نقول لك نظن باللي le joueur algérien، ان نولوا المدرب اللي راهو جاي لازم يعرف باللي le joueur algérien déjà psychologiquement هو il est pas facile، il est pas facile. تحب ولا تكره، حنايا en tant qu'Algériens عندنا caractère. L'entraîneur يقول لك ما تلعبش تزعف. حنا on a une force de caractère par rapport les Européens ولا les Africains. تولي la formation تاع l'Africain كي تجيبو باطل. جيد. اعطيني joueurs اللي جاو من l'Europe هاد اليامات، جاو ال championnat تاعنا وننجحوا فيها. هايا le dernier اللي كان في بوردو، كان يلعب première division، signa في المولوديات، شهر ما قدرش يشدوه. واسمو هذاك le gaucher milieu terrain؟ زرقان. اه. زرقان، زرقان. اه، لاعب première division في بوردو، Ligue 1، ياك؟ ولاعب titulaire، انا نشوفه في Canal Plus يلعب. جا المولوديه un mois ما شدش، parce que ال football ماشي كيف كيف. انا حضرت مع الشيخ. انت كيفاش قدرت تتاقلم قاسم؟ انت كيفاش قدرت تتاقلم؟ جيت من صغير. انا جيت صغير. انا الحمد لله كي جيت لسطيف تعلمت مع الناس كانوا في l'équipe هذه، كاع les joueurs هادو على كل حال كثر خيرهم، شغل داوني كيما خوهم صغير وعطاو لي l'expérience والحمد لله. بصح باه نقول لك باللي هذا ال joueur تكلمت معاه انا match amical، انا l'équipe تاعي عين بنيان لعبنا match amical معاهم. قلت له واش هو صاري؟ قال راني مبحر. قلت له واش كاين؟ قال لي ماشي كاع le même football، قال لي ماشي كاع le même état d'esprit حاجه، قال لي تدخل ال vestiaire ماشي كاع كيما تما. مهدي، وعلاش جبدنا هذا ال sujet؟ وعلاش راك تهضر على نقاش رايع والله، برافو. كمال، علاش هو يهضر على هذا الشيء وجبد هذا ال sujet وخرجنا شوية على الموضوع؟ علاش؟ معليش معليش. باش نحوسوا على le profil de l'entraîneur national. Donc.